راجلي عمره الا كان يطيب حبه بيضاء ما يعرفش يطيبها، كي نطلق ضربه واحده. يعطيه الصحه، ولا غير مسكين واقف معايا. شوفوا طيب لي، parce que انا خلاص ما ولا عندي l'envie في حتى حاجه. وشوفوا كيفاش يشبح les plats وعنده الخاطر الله الله، شهيدكم في الجنه. والمخيطو بالنعناعه، ايه باش ما تقولوش. المخيطو كما يقول لك المعروف لا يعرف. اه والله غير خلاني mojito fraise ب la menthe citron، يا خويا راني حاسه روحي في restaurant étoilé. يقول لك ما نبدلوش l'équipe اللي تربح. صح، دوك فهمت هادوما السر هذا تاع الطبخ المفاجئ هذايا. بعثت لي بطبوطي message، قالت لي بلي هادي ما تكون غير كيش وحده يتلعب معاه في بوبجي، تخدم في سميرة تيفي، هي اللي تعطي له les recettes. هاد les recettes هادوما منين جبتهم؟ راك تضحك، راك تضحك. خليني نفهمك. راك تضحك، تسمع، عندها الحق. هي انت من قبل زعما تحطمي في المهنة هدايا، وراجلي حبه بيض ما يعرف وين حبه بيض ما نعرفش. ما تعرفش، انا jamais طيبت حتى اليوم. كيفاش حتى اليوم وديك خطره؟ ايه، ديك خطره واليوم. تسمع ديك تلعب معاك شي وحده تعطيك les recettes. ديك خطره. ما كاش منها. شكون هادي؟ شكون؟ حنا la famille تاعنا. ايه. كيفاش نفهمك؟ كيف فهمني؟ هي صح كل واحد وال métier تاعو، صح وين تحطينا top نبدعوا في هذاك. شكون هادي؟ شكون؟ عطيني شو ال ID تاعها نشوفها.